ايوا يا اختي، حتى انا ما نخرجش من الجماعه، خديت اوني وقلت ضروري خاصني نجربو معاكم. هنايا كاين هاد البراد هذا اللي دا خويا البحر، ما نعاودش لكم ردوا حالته كاع شوطو. وهنايا هاد اوني ال gris ديال البرارد، الفران، المقالي، لافابوات، قال لك كيعاودوا عليه خطير هو والزرق. المهم انا خديت هاد ال gris، والبراد راه حالته حتى من ايدو تشوطات وما غادي يتحك ما حتى شي حاجه، ولا بغيتي تحكي خاصك ليه نهار. المهم هنايا جبت الجيكس الرقيق حطيته حدايا، والبراد ها نتوما كتشوفوا كيفاش داير، حالته حاله ما نعاودش ليكم، تقلق. المهم هنا قال لك قبل ما تحكيه ولا قبل ما تطبقي هذاك ال produit خاصك ضروري ترشي داكشي اللي غادي تحكيه بالماء. المهم انا رشيت القاع ديال البراد بالماء هنايا، وغادي ندير اوني. بالنسبة لريحته راها زوينة ما خايباش. وهنا شوفوا رانا تصدمت، باقا غير كنطلي، شوفوا ما يمكنش داكشي تحيد. المهم هنايا درت ليه كامل، شوفوا دغيا ودغيا دغيا ما يمكنش. غادي نجبد الكوزينة كاملة غادي نهبطها باش يولي كلشي تيبري، عرفتوا راه ما يمكنش، راه شي حاجة ما يمكنش. المهم هنا بقاو شي طاشات من تحت في القاع، واليد راها تشوطات. شوفوا غادا نمسح بالشيفونه، شوفوا راه ما يمكنش. انا مزربه الفيديو كتسمعوا ما يمكنش ما يمكنش، حيت تصدمت، vraiment تصدمت. المهم هذوك الطاشات من التحت راه مني غادي يتغسل غادي يبانوا ليكم، وحتى اليد راه غادا تبان لكم محروقة. عرفتوا غير غسلته وما درت ليه لا شيته لا حتى شي حاجة، غير خويت عليه الماء. المهم ها نتوما غادي تشوفوا النتيجة دابا من تغسل. شوفوا راه غادي يبان لكم هذوك الطاشات من التحت واليد راها تشوطات. المهم ما تنساوش تابوناو في page ديجا كزال، تما تلقاو بزاف الفيديوهات اللي غادي ينفعوكم وغادي يعجبوكم، وصفات والطياب وهادشي ديال الكوزينة. المهم هاد اوني هذا خطير، غير خذوه. ما عقلتش واش قلت لكم الثمن ولا لا، خديته ب 14 درهم من عند مالين 5 دراهم. سلامه. ايوا اجي يا اختي نجربوا هاد اوني ال gris هذا على الفضة. فبما انه جربته على البراد اللي دا خويا للبحر وشوط وردو حالته وخرج كيشعل، وبزاف ديال الناس في les commentaires قالوا لي راه تيخرج الفضة كتشعل، وهي اصلا مكتوبة فيه باللي راه ديال الفضة. المهم هنا ضروري غادي نحتاجوا الليكات. وشوفوا هنا تنوريكم هادو راه منهم ثلاثة، هاد العماير هادو عندنا ثلاثة كبار، عرفتوا شحال من عام هما مخزونين. المهم هنا كيقول لك اول حاجة خاصك ديريها هذاك الشيء اللي غادي تحكيه خاصك ترشيه بشوية ديال الماء وعاد باش ديري ال produit. وهنا عاوتاني بدات الصدمة، عرفتوا ما يمكنش غير هما حيت شحال عرفتوا شحال من عام هما مخزونين، فاحتاجيت واحد شوية ديال الجيكس الرقيق باش حكيت شي بلايص كانوا كحلين بزاف ومطبعين، ولكن راه شوفوا كيفاش راه ما يمكنش صراحة. هاد ال produit راه خطير، وهادشي اللي تنوريكم راه ماشي اشهار، انا كنعاودها ماشي اشهار. بالنسبة لل produit غادي نتلقاوه عند مالين 5 دراهم، عند الهريه، في مرجان، وشنو اخر، صافي هادو هما البلايص اللي غادي تلقاو فيه. بالنسبة للثمن فكل مدينة تتختلف، انا خديته ب 14 درهم، كاين اللي خداه غير ب 10 دراهم، كاين اللي خداه. المهم هنا تنوريكم شوفوا كيفاش كحلين، عرفتوا اللي ليحه شي حاجة ديال الفضة غادي نقول لك اختي البركة في راسك، واللي عندها شي حاجة ديال الفضة جبديها اختي، ما كاينلاش تبقى مخزونه. وسميتو بالنسبة انا حكيت به ال inox والالومنيوم، ولكن الالومنيوم خاصك ضروري تعاوديه بالصابون البلدي باش تيبدا يبري حيت تيبهات. ايوا يا اختي شوفوا راه ما حكيتو ما والو، ولكن ضروري احتاجيت شوية ديال الجيكس. هانتوما راه ما تنحكش مزيان، راه غير تنمشيو ونجيو واحد شوية. هانتوما شوفوا واش شفتوا، راه ما تنحكش مزيان غير واحد شوية، حيت فيهم واحد الكحوليه راكم عارفين الفضة ودوك الجنيبات وداك الشيء. المهم هنا من بعد ما شللتهم شوفوا كيفاش ولاو، راه ما يمكنش كيفاش ولاو، شوفوا. المهم ضروري تشلوهم وعاد باش تعاودوهم مزيان بالتيد مزيان باش ما يبقاوش مطبين. هنايا عاوتاني شللتهم، شوف راه تشوفي فيهم وجهك. انا دابا حاطاهم في الصالون. حطيتهم ديكور اختي في الصالون، ما كاين لاش يبقاو مخزونين. وهذا ما كان، وما تنساوش تابوناو في page خديجة كوزال، تما غادي تلقاو بزاف ديال الفيديوهات وبزاف ديال الوصفات اللي غادي ينفعوكم. وبسلامه عليكم، وما تنساوش تخليو لي الراي ديالكم كيف العادة في les commentaires. سلام سلام. بما انه جربنا اوني على inox والفضه، براد اللي دا خويا البحر وحرقو، والفضة اللي شحال هما كانوا مخزونين، دابا جا الوقت ديال النحاس. وبزاف ديال الناس سولوني في les commentaires واش يليق النحاس. انا اختي جبت لكم النحاس، غادي نجربوا لكم هنايا. شوفوا هاد المبخره هذه كيفاش دايرة، وعقلوا عليها مزيان مزيان، كانوا تيديروا فيها البخور، فيها داكشي لاصق. المهم هنا ضروري من اللي جات، وجبت الجيكس لا نحتاجو حطيته حدايا صافي. وضروري خاصك داكشي اللي غادي تدهنيه بال produit، خاصك ديري الماء عاد باش دهني ال produit صافي. هنايا بديت تندهن ال produit غير بشويه، وهنا عاوتاني بدات الصدمه، صبعي ولا كحل بديك البلاصه، داكشي اللي كاين في ديك البلاصة صافي. وحتى المبخره عاوتاني، شوفوا من الفوق الغطا ديال المبخره، شوفوا كيفاش ولاو ايديا كحلين. وهنا غادا نبدا نطلي ونطلطل باش نشوف النتيجة في الاخر كيفاش غادي تخرج. عرفتوا راه ما يمكنش هاد اوني شحال زوين، ولا دخلتوا ال page عندي غادي تلقاو بزاف الفيديوهات مجرباه معاكم صافي. هنا درت الجيكس، كنحك غير بشوية ماشي بالجهد، غير باش يتلمع ليا واحد شويه، ما نبقاش نحك غير بايديا صافي. المهم بالنسبة للناس اللي عجباتهم، البنات اللي عجباتهم مقشر وماسك اللي حطيت لكم في الفيديو، عجبهم بزاف الناس جربوه وصيفطوا لي بلي راه عجبهم. غادي نحط لكم واحد اخر ان شاء الله قريب، غادي نحطه لكم حتى هو، جربوه وردوا عليا الخبار، اللي كيحيد كيفتح اللون ديال البشرة وكيحارب لينا الحبوب وكيوحد اللون وكيحيد لينا les traces، واعر بزاف. ما تنساوش غير تابوناو في page خديجة كوزال باش مني نلوح الفيديو يطلع لكم صافي. هنايا بديت تنحك فيها من التحت بالجيكس، ساعة داك الجيكس رقيق ما حكش ليا، حيت هي من التحت ماشي نحاس plat، بحال الا محفر واحد شوية صافي. جبت الجيكس الغليظ ثم الوسط ما لقيت كي ندير تنحكها، لا قلبتها ما عنديش كيفاش ندير، خفت تقرد صافي. وهنايا عاوتاني عاودت واحد الحكة خفيفة من الفوق، وهنا غادي نكرط هاد الروينه اللي درت بالكراطه اللي كناخذ من عند مول 5 دراهم. ديما كنقول لكم خضار واعرة، ال potager ديال الرخام ولا حتى الجليج، تكريطه وحده بلا ما تبقاي تعاودي بالشيفونات. ايوا صافي. وهنا من بعد ما غسلتو، شوفوا لي اللون كيفاش خرج ديال النحاس. دخلنا عليكم بالله، واش كانت بحال هكا بالاول؟ لا، ما كانتش بحال هكا. وشوفوا من التحت كيفاش ولات، كيف قلت لكم داك الوسط ما لقيت كيفاش ندير ليه صافي. هنايا عاودتها بالليفه ديال الماعن والتيد، وتما راه داك البخور معلك بحال ما عرفت شنو داكشي اللي تيدار في البخور. المهم هذا هو اوني يا اختي اللي نفع النص في المغرب، كلشي هبط الكوزينة وفركه. نتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، ما تنساوش تابوناو في page خديجة كوزال، تما غادي تلقاو بزاف الوصفات وبزاف الفيديوهات اللي يعجبوكم. سلامه.